حيرني حيدر علي لور التشبه عجب، حيرني حيدر علي لور التشبه عجب، مرات اشوف ورد ومرات اشوف ذهب، حيرني حيدر علي لور التشبه عجب، مرات اشوف ورد ومرات اشوف ذهب، ولو قلت عنا ذهب تدر الذهب ينباع، لو قلت عنا ذهب تدر الذهب ينباع، وحيدر أمير البشر ما ينشر وينباع، لو قلت عنا ذهب تدر الذهب ينباع، وحيدر أمير البشر ما ينشر وينباع، ولو قلت عنا ورد طبع الورد يذبل، وحيدر ليوم الحشر ما لحظة يتبدل، رب العرش نزه وما له مثيل أوجد إلا النبي المصطفى سيد البشر أحمد. للتفاح قصة مع الإمام الحسين سلام الله عليه يطول بها المقام، فلمن أراد أن يرجع إليها بإمكانه في الشبكة العنكبوتية أن يستفيد منها، ولكن قد أشار إليها المرحوم الشيخ فرج الخطي في قصيدة رائعة مطلعها هلا شممت روائح التفاح سحرا بمثوى خامس الأشباح. ولقد نظم على هذه القصيدة كثير من الشعراء، منهم الشيخ لطف الله البحراني ومنهم الشيخ فرج العمران، وما زالت هذه القصيدة محتفظة بأساليبها الجميلة، فأحببت أن أخمس بعض أبياتها. لما هداك الله درب صلاحي، لما هداك الله درب فلاحي، وإلى الحسين سعيت بالإنجاح، صدقا أجبني في الهوى يا صاحي، هلا شممت روائح التفاح سحرا بمثوى خامس الأشباح. من زاره يوم الزيارة سعده، بيت النبوة والملائك وفده، طوبى إليك إذا ينالك رفده، ورأيت نور الله يشرق عنده كالشمس يخمد نير المصباح. ما حل في الأكوان مثل نظيره، نعم النصير مسانداً لنصيره، ماء الحياة جرى بوحي غديره، إني لأعجب عند ذكر خطيره لتعلق الأبدان بالأرواح. روح الحسين من النبي تشعبت، من شايعوه جنانهم قد فتحت، من خالفوه جحيمهم قد سعرت، تعسوا وأبواب الجنان تغلقت عنهم وقد يئسوا من الفتاح. الشاهرين على الحسين سيوفهم، الشاهرين على الحسين سيوفهم، أنبئك في الميزان يخسر ثقلهم، سيرون أن النار قد خلقت لهم، سيرون أن النار قد خلقت لهم، فعليهم اللعن الطويل بأنهم
عقدوا عقائدهم بقول سجاح. الله من على جنابك وباب الله يصير بابك، الله من على جنابك وباب الله يصير بابك. إن كتب اسمك على عرش الله مصباح الهداة، يا سفينة نوح من يركبها يوصل للنجاة. إن كتب اسمك على عرش الله مصباح الهداة، يا سفينة نوح من يركبها يوصل للنجاة. ومن تخلف عنها خاسر بدنيته ويوم الممات، لو قضى نهار بصيامه وقضى ليله بالصلاة. الله آمرنا نطيعك، الله آمرنا نطيعك، شيعتك لا ما تبيعك. أنزلك الله مثل ما نزل كتاب الكريم، انت نور الله الهادي والصراط المستقيم، وارث الأنبياء كلها يا نبأ الله العظيم. تحيي الميت كموسى لو مسحت على الرميم، تحيي الميت كموسى لو مسحت على الرميم. إن خلقنا إحنا منك أبد ما نتخلى عنك، إن خلقنا إحنا منك وبد ما نتخلى عنك. يوم ميلادك يا غالي أجمل أيام الفرح، وبلبل الجنات غرد وبحلى ألحانه صدح، وقلب كل موالي بالأكوان بالرحمة انشرح. فاز من ميزانه في حبك يا ابو اليمة رجح، فاز من ميزانه في حبك يا ابو اليمة رجح. اللي يعشقك عالي مقامه، اللي يعشقك عالي مقامه، والدنيا من غيرك ظلامه. اي شخص شاهد جمالك ما يصد ويعترض، اي شخص شاهد جمالك ما يصد ويعترض. تسيطر عليه المحامد والمكارم تنفرض، لو مشينا الدنيا كلها بطولها ويا العرض، لو مشينا الدنيا كلها بطولها ويا العرض، ما نلاقي شخص مثلك محبتك واجب فرض. انت ريحانة الزهرة، حاجة عدنا الليلة يمك، لا تردنا بجاه أمك، حاجة عدنا الليلة يمك، لا تردنا بجاه أمك يا حسين. وصلى اللهم على محمد وآل محمد. مثل ما جنة الباري ما يدخلها كل الناس، مثل ما جنة الباري ما يدخلها كل الناس، لابد حيدر يوقع وتتفضل برفعة راس، لابد حيدر يوقع وتتفضل برفعة راس. ضريح حسين ما تدخل إذا ما وقع ال، نعم ضريح حسين ما تدخل إذا ما وقع ال. وها أخوتها اللي يحب العباس يرفع يده، وها أخوتها ولازم عباس اللي يمضي، لازم عباس اللي يمضي، لازم عباس. صوت الحرب عد عباس مثلات الرعد يدوي، صوت الحرب عد عباس مثلات الرعد يدوي.
إذا أقبل على الميدان عنان الخيل ما يلوي، إذا أقبل على الميدان عنان الخيل ما يلوي، مدفع حيدر نازل وصاروخه أرض. نعم مدفع حيدر نازل وصاروخه أرض. ويا ويل القابل صاروخ، يا ويل القابل صاروخ، يا ويل. علي اسم أربع أئمة بيهم الهم ينجلي، الله سماهم باسم اشتق علي من العلي، واحنا من نوقع بشدة كلنا نصرخ يا علي. نعم واحنا من نوقع بشدة كلنا نصرخ يا علي. ومنصور الشيعة بواليها، منصور الشيعة بواليها.